إذن لنجعلها صامتة كل نغمة ورنة، أو لنجعل هواتفنا خارج نطاق الخدمة، فالاحتفاء بهذا الجمال كله امتنان وبركة. وشكرا. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: حسين مني وأنا من حسين، أحب الله من أحب حسينا، وحسين سبط من الأسباط. لماذا الحسين عليه السلام؟ إن شخصية الحسين عليه السلام التي دانت لها القلوب القريب والبعيد إشعاعاً وقوداً لمن أراد المعرفة، فقد حمل الحسين عليه السلام للناس الأمل والقوة والبسالة والشجاعة والحب للخير في سبيل الإنسان، الأمل في مستقبل الفرد، سواء في ماضيه، في حاضره، في مستقبله. نحن هنا بنعمة من الله وبركات الحسين وأهل البيت نتواجد في هذا المكان تحت ظلال الحسين وفي هذا المكان المقدس. الحسين هذه الشخصية العبقرية التي اختصرت في فرديته العبقرية وتماوجت في روحه الفذة حياة تصنع حياة، وعلى ضفاف الشوق إلى أبطال كربلاء يأخذ به الحنين ويأخذنا معه، يأسرنا معه في اصطفاف حروفه التي تعانق النور، وما أعظمه من نور الذي يجبر خواطر المشتاقين نحو الحسين عليه السلام. بنسج من ذهب، قوافيه من ذهب، يتألق العلوي من قصيدة لأخرى، من قصيدة إلى أخرى في مختلف المحافل والمسابقات، وله الحضور المبارك. يشرفنا هذا المساء، يشرفنا هذا المساء أيها الأحبة، الشاعر الأستاذ الفاضل معلمي في الشعر السيد أحمد العلوي، نستقبله بآيات الحب والامتنان بأعلى وأرفع الصلوات. ترمى عليك سهام القوم، فانتفضت من صدرك الراية الحمراء والسنن، وحيث تشتعل الأضلاع معلنة مواسم الثائرين، الساقط الوثن أنا وأنت التصقنا، والخيوط دم مرمية في المدى، خياطها الكفن ترشني بالندى، أن يجففني قلبي سكنتك، فالأشلاء لي وطن، فالأشلاء لي وطن. منذ أن كنت جزيئا، منذ أن كنت جزيئا في كريات دم الحب، نما في الحسين لثغة شاردة من أحرفي، والتجأت مذ كربلا في الشفتين، لم تكن خطوتي الأولى على سلم موسيقاه إلا نوتتين، ولذا يحبو معي رمح ورأس لما تحبو
بخدي ألف عين هكذا كنت. ولما كبرت في خلايا الحب نادت يا حسين يا حسين يا حسين. وجه الحسين وجه الحسين وراء الغيب يبتسم، وثغره في انعكاس الماء مرتسم. يستاف منه المدى حلما وأشرعة، فيبحر الأفق والأقمار، والديم سفينة تحمل الإنسان، تلبسه طوق النجاة، فهذا الموج يضطرم. لا شيء يعصم هذا الكون من غرق، لكننا بحسين العصر نعتصم. في كل عام نرى الطوفان يغمرنا، ويكسر الورد والأشجار تنحطم. في كل عام تجيء الشمس من جهة تلفها ظلمة، تغتالها الظلم، حتى المزامير خرساء معطلة، وعازف الحب أودى به الصمم. فما عسى يكتب المزمار من ألم، وما عسى أن يفي القرطاس والقلم. هو الحسين الذي تبدو حكايته، فوق الوجوه سؤالا ليس يختتم. كل الشروخ إذا طافت يداه على أوجاعها بخيوط اللطف تلتئم. أرقت روحك فوق الروح فانبجست بحيرة من جلال، ماؤها النغم في عالم الذر، كانت كربلاء لغة للكائنات تجلت فارتقى الكلم. لا شيء كنا وراء لا زمان، بدا نور الحسين فغاب الظل والعدم. لا شيء كنا وراء لا زمان، بدا نور الحسين فغاب الظل والعدم. الرمل يشرب من عينيه غيمته، فتورق الأرض والشطان والحلم. يداه نورستان، الأفق ديدنه، وفوق قبضته لا يهدأ الألم. وحين ينثر طوق الورد في دمنا في شكل لاء على الأجساد ينتظم. من شرفة الضوء أوحى للقلوب رؤى، وكلم الروح حتى انثال منه فم. هبني جناحا جناحا من التحنان أفرشه، مسافرا تحتوي جنحاني القمم. هبني قماطا سؤالا، كلما كبرت في داخلي حيرة أحبو فتنفطم. أنا وأنت فرات، جئت أغرفه وأستقي منك ما جادت به الشيم. كم كنت أشعلني ماء وأطفأني، ولحظة لحظة يغتالني السقم. تورمت في جبين الطف أسئلتي، فكيف يحجبني عن فيئك الورم. أمشي وأحمل بعضي فوق قافيتي، إليك قافلتي تمشي بها القدم. ما زلت أسمع صوت الله في فمها، مذ كبرت فاطم واهتزت الخيم. هذا الحسين الذي صلى على جدث فثار من رمله الثوار والأمم. قل ما تشاء، قل ما تشاء من الدعاء، فإنه باسم الحسين وكربلاء سيرفع.
وما ترى أن الحسين سفينة بين السفائن والبحار، الأسرع فهو الوسيلة وهو كل فضيلة، وغدا بيوم الحشر ذنبك يشفع. يقول لك منتحن منتحن للقبة وانوار المنارة، ومن يحن للحضرة قلبك وتحس غبنة محب في عيونك، اتذكر الخيمة اللي في محرم تبل جفونك. الحسين أكبر جرح وأكبر مجد وأكبر حضارة، ويا وجيها يا وجيها يا وجيها، ربي ترزقنا الزيارة، ربي ترزقنا زيارة، رزقنا الله وإياكم زيارته وشفاعته.